عدد سكان الجزائر 47 مليون و693 الف و225. الوحيد اللي ازعجنا انه جزائري، كل شوي يقول انا جزائري هذا. انت يا سعودي ياك؟ انا نعم سعودي. الله يبارك، انا جزائري. احنا إن شاء الجزائريين الله. شواكر شواكر في la pâtisserie. والله مبدع. مبدع جزائري، الجزائريين كلهم مبدعين. ونعم ونعم ونعم. هاو التيراميسو، هاو التيراميسو. الله يسامحك، كيف كذا جايه موزونه بالضبط؟ Parce que انا جزائري. يا اخي يا اخي، كأن ما في احد يسوي حلويات الا الجزائر. ونعم الجزائر، على راسي من فوق. كل ما اقول حتكون جزائري، اخاف انا وانت بكره بالمطبخ كل ما اسالك شغله كان كون جزائري، كان كون جزائري، يا كان كون جزائري، كان كون جزائري. انا عصبي، انا عصبي. احنا الجزائريين كاع جايين عصبيين شويه، ايه. كل شيء احنا الجزائريين، احنا الجزائر، احنا الجزائريين نطبخ، احنا الجزائريين عصبيين. يا ودي نقول لك اللي فهم فيك، احنا الجزائريين عصبيين. اسمع، احنا الجزائريين نقول احنا الجزائريين. ايوه، انتم الجزائريين، ايوه، ايش فيكم انتم الجزائريين؟ احنا الجزائريين كي نكونوا قاعدين فارغين شغل، كيفاش نقولها له، فاضيين. يعني عاطل. ايوا، نروحوا نفتحوا الثلاجه، نخزروا، نعاودوا نغلقوها ونجوا رايحين. ابي اعرفك على واحد محترم. هلا بصديقي، هلا باخوي. اهلين، هلا هلا هلا، يلا حيوا. هلا. ما تنساش بلي انا جزائري. هلا بتمره. عدد سكان الجزائر، ابي اعرف عدد سكان الجزائر، عدد شوف هاني مأبونيها. الجزائر، عدد سكان الجزائر 47 مليون و693 الف و225. الوحيد اللي ازعجنا انه جزائري، كل شوي يقول انا جزائري هذا. الوحيد. انا جزائري، انا جزائري، انا جزائري، انا جزائري، انا جزائري. ما شاء الله ما شاء، انت من المغرب وانت جالس تطبخ؟ لا لا، ماشي من المغرب، انا جزائري. يا اخوي خلاص يا اخوي، احنا قلنا جميع الجزائريين، جالس تكتب الحين.